عماد، مو عماد؟ لك شو عم يساوي عندنا هون؟ أنا دكتور، أنا ما عم بسوي شيء. لك شو عم يسوي عندنا بالمشفى؟ مين لك هون؟ ما في شيء، ما في شيء دكتور، ما طيب ليش عم تبكوا؟ شو بك؟ ليش عم تبكي؟ ما في شيء، بس أبوي شوي متوفي. أبوي متوفي؟ الله. قدرية، ادعي له لأبوي بلكي الله يعافيه، ادعي له. يا رب يا رب يا رب، الله يرحمك ويعافيك يا رب.